وعليكم ورحمة الله وبركاته. كملوا الكور ديال الثرموديناميك. وصلنا ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفرسيبل. قلنا بالنسبة للترانسفورماسيون ادياباتيك يعني ريفرسيبل راه كي كتساوي زيرو. ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفرسيبل كي كتساوي زيرو. عندنا جوج ديال لي ترانسفورماسيون، عندنا ايريفرسيبل وعندنا ريفرسيبل. في هاد الحالة نشوفو ترانسفورماسيون ادياباتيك في الكا ديال ريفرسيبل يعني كي كتساوي زيرو. اولا غنشوفو غولاسيون دو لا بلاس دان ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفرسيبل. عقلوا عليها مزيان، ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفرسيبل ماشي ايريفرسيبل. وخصوصا هاد لي غولاسيون دو لا بلاس كيكونوا في ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفرسيبل، اما ايريفرسيبل ما تيكونوش فيه. يعني عندنا 3 ديال لي غولاسيون دو لا بلاس. عندنا بي في غاما ايغال كونستانت، عندنا تي في غاما موان 1 ايغال كونستانت، عندنا تي غاما بي 1 موان غاما ايغال كونستانت. السلام عليكم. اسمحوا لي. قلنا لي غولاسيون دو لا بلاس بي في غاما كيساوي كونستانت، تي في غاما موان 1 كيساوي كونستانت، تي غاما بي 1 موان غاما ايغال كونستانت. هاد لي 3 غولاسيون يعني تري امبورطون، يعني ضروري خاصكم يعني تحفظوهم، وخاص حتى الديمونستراسيون ديالهم خاصكم تعرفوا كيفاش كيدار. المهم هادو راه غنخليو الديمونستراسيون يعني تندخلوا للشابيتر يعني شابيتر 4 يعني كويفيسيون كالوريميتريك، وغنديروا ان شاء الله الديمونستراسيون ديالهم حيت حتى هو تري امبورطون كيتحط في ليكزام. قلنا بالنسبه للترانسفورماسيون ادياباتيك ريفرسيبل يو جوج موان يو 1 كتساوي دبل في، حيت عندنا في هذه الحاله كي كتساوي زيرو في ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفرسيبل. عندنا بروميي برانسيپ قلنا دي اي راه كيساوي دي دبل في بلس دي كي. قلنا الا دخلنا لانتيغرال يعطينا دي يو كيساوي غنحيدو هاد دي غتولي دبل في بلس كي، وقلنا كي كيساوي زيرو يعني كيساوي دبل في. في هاد الحالة دلتا يو كيساوي دبل في، يعني قلنا دلتا يو إلا عندنا ليطا 1 و ليطا جوج يعني راه اي جوج موان اي 1 كيساوي دبل في. و يعني دابخي يعني بروميير لوا دو جول راه دلتا دبل في راه كيساوي سي في دلتا تي. عندنا بروميير لوا دو جول دي اي كيساوي سي في دي تي. ملي دخلنا لانتيغرال غتولي عندنا دلتا اي كيساوي سي في و تا دي غتولي دلتا تي كيساوي سي في. وعندنا حنا يعني ليطا من دلتا تي التغير يعني من ليطا جوج ناقص ليطا 1 يعني تي جوج ناقص تي 1. دونك هادي هي دلتا اي كيساوي دبل في كيساوي سي في تي جوج ناقص تي 1. وحسنا على هاد العلاقة. الا بغينا هاد العلاقة هادي شنو غنديرو؟ دلتا اي كيساوي سي في قلنا كتساوي ان ار سو غاما موان 1 يعني تي جوج موان تي 1. دونك غنشرو كتساوي غاما موان 1 هادي ان ار غنشرو هادي تي جوج موان ان ار تي 1 يعني دلتا اي كيساوي دابخي لا غولاسيون دو يعني غاز بارفي. عندنا بي في كيساوي ان ار تي، دونك يعني بي 1 في 1 كيساوي ان ار تي 1 بي جوج في جوج كيساوي ان ار تي جوج. دونك عندنا ان ار تي جوج كيساوي بي جوج في جوج. غنعوضو بي جوج في جوج موان ان ار تي 1 كيساوي بي 1 فوا في 1 يعني بي 1 فوا في 1 سو غاما موان 1. دونك نحصلو على غولاسيون اللي بغينا. دابا غنشوفو ترانسفورماسيون ايزوبار بي ايكال كونستانت. بالنسبة لترانسفورماسيون ايزوبار عندنا اش دو موان اش 1 ايكال كيو بي. كيو بي يعني هاد بي كونستانت، سوا درنا كيو سوا درنا كنديرو هاد بي يعني باش نبينو ان هاد في الحالة ديال ليزوبار يعني عندنا بي كتساوي كونستانت كيساوي لانتيغرال من ان جوج سي بي دي تي. عندنا دابخي دوزيام لوا دو جول عندنا دي اش كيساوي سي بي دي تي. دونك ندخلو لانتيغرال دي اش كيساوي سي بي دلتا تي. دونك دلتا اش التغير يعني اش 1 اش جوج موان اش 1 ديك ليطا لاش مشينا نرجعو لليطا فاش بدينا يعني اش جوج ناقص اش 1 كيساوي سي بي
يعني هنا تي جوج موان تي ان. ولا غنديرو ولا يعني عندنا هادي ولا نديرو هادي، يعني عندنا كي، عندنا دي كي. في هاد الحالة قلنا ايزوبار، دونك في الحالة ديال ايزوبار عندنا دي كي كيساوي نديرو ديك الغولاسيون الثانية ديالها اللي هي سي بي دي تي بلوس اش دي بي. وقلنا اش في الحالة ديال غاز باغفي راه كتساوي موان في، دونك نعوضوها كتساوي سي بي دي تي. ملي يكون غاز باغفي ديريكت ما ديروش اش، ديرو موان في. وملي تكون ال كديرو بي، كديرو ديريكتومون بي في الكا ديال غاز باغفي، يعني موان في دي بي. وقلنا ايزوبار بي كونستونت، بما ان بي كونستونت دونك دي بي راه كتساوي زيرو، دونك دي كي راه كتساوي سي بي دي تي. دونك راه كي راه كتساوي كي ندير لها بي هنا، زعما راه عندنا بي كونستونت كتساوي لانتيغرال من ان حتى لجوج سي بي دي تي. هي هادي كي بي كتساوي لانتيغرال من ان حتى لجوج سي بي دي تي. دابا غنشوفو واحد الغومارك. بالنسبه لهاد الغومارك يعني داكشي اللي درنا، هادشي بحال يعني خلاصه لداكشي اللي درنا. Les relations que l'on vient d'obtenir pour les transformations. عندنا بالنسبة للترانسفورماسيون ادياباتيك راه قلنا توصلنا لأن دلتا اي كتساوي يو جوج موان يو ان كيساوي دور في في الادياباتيك. هادي كتعني ادياباتيك دور في ادياباتيك. يعني توجور في الترانسفورماسيون ادياباتيك راه كتكون عندنا دلتا اي كيساوي يو جوج موان يو ان كيساوي دور في ادياباتيك، حيت عندنا كي كتساوي زيرو. بالنسبه ليزوكور دلتا اي كتساوي يو جوج موان يو ان كيساوي كي، يعني في ايزوكور في هنا يعني في كونستانت. وبالنسبه لدور في راه كنا كيساوي زيرو في الكا ديال الايزوكور. وبالنسبه للايزوبار راه دلتا اش راه كتساوي كي بي ايزوبار، يعني كتكون بي كونستانت، يعني راه دلتا اش راه كتساوي كي في الحالة ديال بي دونطار بي. نكتفي بهذا القدر. في الفيديو الآخر إن شاء الله ونكمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.